بصوا يا جماعة، عايزة افهمكم مبدأ وقيمة. عمر الشغل ما كان عيب طالما اسمه شغل وعمل، انت بتنتج منه وبتبيع منه وبترزق منه، عمره ما يبقى عيب. واحد محترم داخل يقول لي يا بتاعت الريحة، مش عارفه ايه كده، كومنت كده كامل، وبعدين بيقول لي ايه انتي مش عارف كذابه يا بتاعت الريحه، حاجه زي كده يعني، كذابه ويا بتاعت الريحه. انا بتاعت الريحه. الله على الريحه بتاعتي يا ولاد، ريحتي حلوه يعني، مش ريحتي وحشه. انا ليا الشرف ان انا بتاعت الريحه. رقم تليفوني يا جماعه عشان تاخدوا من بتاعت الريحه 010 69 42 89 48. بوصل في اي مكان في المنصوره بعربيتي بنفسي، اي بلد بره المنصوره ببعت معاه سواق. احبكم، يلا تعالوا بسرعه اشتروا من بتاعه الريحه.